فخر حبيبي. باعوا ايش جايب لكم اخوان، جايب لكم القوي table lamp Fusion QI، فد كلش حلو، 3 ب1، مالكم علاقة بالتغيير، 3 ب1. اوريكم تفاصيله، واذا حاب غرض قوي خليك ويا القوي. هذا هو المنتج اخوان، شيء كلش حلو وعملي وعصري، وطبعا بضمان سنتين. مكتبي للقراءة، شيء كلش حلو. طبعا اخوان يجي الكيبل مالته type C type C، ثلاث درجات للإنارة، هاي الأولى، هاي الثانية، وهاي الثالثة، ونقدر نوجهها وين ما يعجبنا. أول شيء light، ثاني شيء أي جهاز عندك يدعم الشحن اللاسلكي، مجرد ما تخليه هنا راح يشحن عندك لاسلكي. الشغلة الثالثة والحلوة عبارة عن Bluetooth speaker، أقدر أشغل عليها أي مقطع، اللي هو هسه حاليا نفس هذا المقطع مالته. الشغلة الثالثة. شغله كلش حلو صراحة، منتجات قوي، وان شاء الله عندي توصيل الكل العراق، اربع بغداد، ست محافظات. الحجز او الاستفسار راسلوني على الواتساب، تدللون. تحياتي لكم، انا اخوكم حسين عندك، وهذا القوي سعره 45,000.